اهلا بيكم من البيت. انا بقالي مده طويله ما صورتش، ولكن الفتره اللي فاتت كنت قاعد بنقل لشقه جديده، لسه ناقل هنا من شهر تقريبا. واول ما نقلت حظر كورونا بدا، وللاسف ما لحقتش افرش البيت. انا قاعد دلوقتي في شقه فاضيه، ما فيش غير سرير وحصيره وما فيش حاجه تانية. المهم، وانا قاعد تحت الدش النهارده كنت قاعد بفكر ازاي في ظل الظروف الراهنه وحياه الزهد الطاحنه، ازاي اتحدى الملل، ازاي اقدر استفيد من وقتي، ازاي املى الفراغ اللي في حياتي بما ان مفيش حد بيسال عليا، ازاي اقدر املى الفراغ اللي انا فيه بما ان مفيش عفش في البيت. قررت اني اتحدى نفسي باني ادرس كورس جامعي من الالف الى الياء، بمحاضراته بامتحاناته بواجباته، في اسبوع واحد. ليه؟ الكورس اللي انا اخترت ادرسه اسمه Introduction to Biology، وهو مقدمة لمجال الأحياء. الكورس ده موجود مجانا على موقع اسمه EDX. الموقع ده عليه كورسات كتيرة جدا، ده واحد منهم. والكورس ده من MIT. MIT مصنفة بين رقم 1 ورقم 2 على العالم في مجالات كتير. ولاحظوا الكورس ده طوله 16 أسبوع. اللي محمسني للدورة دي هو طبعا الوضع الراهن مع الكورونا. أحب كشخص غير متخصص يبقى عندي خلفية ولو بسيطة عن الأحياء بتشتغل إزاي. أنا بصيت بصة سريعة على المنهج وعملت سرد لكل حاجة في المنهج هتاخد وقت تقريبا قد إيه، وإيه اليوم اللي أنا هبقى أعمله فيه. المنهج كله على بعضه هياخد تقريبا 50 ساعة، فما أظنش إنه مستحيل إنه يخلص في أسبوع. وحسب الخطة اللي أنا حطيتها مفروض ان انا هبقى ذاكر بين 6 ل 9 ساعات كل يوم، حسب اذا كان عندي شغل في اليوم ده ولا لا. انا جاهز، شرفوني في الصالون. الساعة دلوقتي 3 الا تلت الصبح. لسه مخلص اللي انا كان المفروض اعمله النهارده. المسائل اخدت وقت اكتر مما كنت متوقع بكتير. فاخدت ساعتين بدل ساعة اخر واحدة فيهم. لسه متحمس اني اكمل، لازم انام بقى عشان عندي شغل بكرة الصبح، وبعد الشغل تبدأ المسيرة تاني. بما ان انا ما عنديش عفش، اتصرفت في مكتب. انا دلوقتي بستعمل كابينة المطبخ، وعملت من شوية صناديق كانت عندي زيادة، شوية صناديق وبكر مناديل. عملت كرسي احط الصناديق كده، وادي الكراسة. انا جاهز ابدأ اليوم التاني. الساعة دلوقتي 11 إلا 10. ذاكرت تقريبا 9 ساعات وكسر، ده غير الشغل، فكان يوم منهك الحقيقة. للأسف ما لحقتش أخلص اللي أنا كنت عايز أخلصه النهاردة، لسه فاضل محاضرة ونص. هحاول أعوض في الأيام اللي جاية، مش عارف إذا هقدر ولا لأ بصراحة، إذا أنا عايز أفضل محافظ على مستوى معين للفهم، ولكن هحاول على قد ما أقدر. قلت انزل شوية غير جو. في تلة هنا حلوة، اروح لها اتفرج منها على الغروب. في جزء كده من الكورس هو عبارة عن فلاش كاردز ممكن اعملها على التليفون، فممكن ابقى اشتغل من هناك وانا قاعد بتفرج على الغروب. الساعة دلوقتي 12 وتلت. كده دخلت في الأسبوع السادس من الكورس. وعملت أول امتحان، عملت كويس. لسه متأخر محاضرة ونص زي امبارح، فالموضوع ده متغيرش، بس أظن هقدر ألحق كده الأيام اللي جاية. الساعة دلوقتي
7:30. النهارده كان يوم تقيل شويه في الشغل، فلسه مخلص. هبدأ دراسة دلوقتي، بس هعمل بقى عصير كده عشان الواحد يتمزج كده قبل ما يبدأ. الساعة دلوقتي 12 كده، خلاص اليوم الرابع. دلوقتي جيت متأخر محاضرة ونص زائد مجموعة مسائل كده، فعشان الشغل النهاردة طول شوية، المفروض بكرة الشغل هيبقى أخف، فممكن يبقى عندي وقت وأقدر ألحق يعني. فأظن احنا لسه ال اه الساعة دلوقتي 4:30. خلصت شغل كده للأسبوع، شوية كده هبدأ دراسة. والميزة بقى إن بكرة وبعده أنا أجازة، فأقدر أقطع شوط كويس، عشان المفروض بعد بكرة أخلص الكورس كله. العفش وصل أخيرا. الساعة دلوقتي 2:10. ما كانش المفروض أسهر، بس الوقت سرقني شوية. لسه أنا متأخر شوية، متأخر محاضرتين زائد بعض المسائل. المسائل النهاردة كانت أصعب شوية. عملت الامتحان التاني النهاردة من الكورس، كان امتحان سهل. المفروض بكرة بقى أخلص كل حاجة. أنا اديت في الجدول اللي عندي أو في الخطة حاطط وقت كتير للمراجعة بكرة، فممكن أبقى أخد من الوقت ده إن لازم الأمر عشان أبقى أعوض التأخير. ولكن أظن لازلت عندي ثقة إن أنا أقدر أخلص الكورس بكرة، هنشوف. قطعت صباعي النهاردة وأنا قاعد بقطع البصل. قلت أنزل أغير جو. أنا خلصت كده المحاضرات كلها، ماخد دلوقتي معايا المذكرات بتاعتي. هقعد كده في حتة رايقة أراجع شوية. مش فاضل دلوقتي غير الامتحان الأخير زائد بعض المسائل البسيطة. الساعة دلوقتي داخلة على 12. والحقيقة أنا حزين إني أقول إن الكورس خلص. كان كورس رائع رائع رائع. أظن إذا كان الهدف بتاعي إن أنا أقتل وقت الفراغ، فأنا نجحت 150%. اتعلمنا حاجات كتيرة جدا جدا في الدورة دي. اتعلمنا مثلا الحمض النووي متركب من ايه وايه المعلومات اللي متخزنه فيه. اتعلمنا عن البروتينات متركبه من ايه وازاي نقدر نصمم بروتين عشان يبقى ليه وظائف معينه في الجسم. اتعلمنا عن انواع مختلفه من الجينات. اتعلمنا عن انواع مختلفه من البكتيريا. اتعلمنا عن انواع مختلفه من الامراض الوراثيه. اتعلمنا ازاي نقدر ندرس عيله فيها مرض وراثي، وازاي نقدر نحدد المرض الوراثي اللي في العيله دي ناتج عن تلف انهي جين تحديدا عندهم في الحمض النووي بتاعهم. فالحقيقه حاسس ان مداركي اتوسعت جدا جدا في الاسبوع اللي فات. انا عملت 3 امتحانات. الامتحانات دي كلها امتحانات تجريبيه. في شهر 6 هيبقى الامتحان الحقيقي اللي اذا نجحت فيه ممكن ابقى اخد شهاده للكورس ده. فبعمل حسابي كل اسبوعين ان انا ممكن اقعد قاعده اراجع فيها اللي انا اتعلمته عشان ابقى جاهز للامتحان في شهر 6. غير المكتسبات العلمية من التجربة دي اللي لا يقل أهمية بالنسبة لي
هو ان التجربة دي غيرت مفهومي عن ايه اللي الشخص ممكن يتعلمه خلال اسبوع. اظن تركيبة العزلة مع التركيز وبعض التخطيط كانت فعالة على الاقل بالنسبة لي. في الاسبوع اللي فات ده انا كتبت اكتر من 100 صفحة مذكرات مثلا. التجربة دي كانت في الاحياء، بس اظن نفس التجربة دي ممكن تتكرر في علوم تانية، في تعلم لغة جديدة، في تعلم آلة موسيقية، في فنون، ايا كان. فحاسس يمكن انا اكتشفت سلاح ممكن استعمله دلوقتي في ايام العزله، وفي المستقبل اذا كان في حاجه ظهرت وانا مهتم بيها، بدل من اني اتقاعس واقعد اقول نفسي اتعلم الحاجه دي وما اتعلمهاش، لا انا ممكن اكرس ليها اسبوع واحاول انا اقطع فيها شوط كبير. اظن عقبال ما الفيديو ده ينزل هيبقى رمضان دخل، فكل سنه وانتم طيبين مقدما. انا هخش بقى انام دلوقتي عشان كان اسبوع طويل.